اجيت اليوم لمنطقتي القديمة، بغداد جديدة، شارع المسبح، حتى نشعللها ونمطرها يم level 1. اللمة الشبابية والمتعة راح تلقوها بهذا المكان. رامي وهني وياك. واكيد خطط اللعب ما تخلص من سجاد الفنان. هسه ننتقل للل level الثاني، ال PlayStation. هاي اول مرة اشوف اكو طوبة خماسيه. واول جول لي للاسف offside. حتى هنا الحكام وياك. انتو تخسرون، راح تقدرون تطلبون اي شيء يبرد قلبكم. وهاي غرفة الماستر فقط للشجعان. انا بس اريد اعرف هاي اللعبة شلون تلعب، شو اسم هاي اللعبة؟ Minecraft. انتوا تخيلوا هاي الغرفة بيها خمس حاسبات موجودة بيها كل الالعاب، تقدرون تأجرون كل الغرفة، الساعة ب10 بس. وراها انتقلنا لمكان الحاسبات اللي راح تقدرون تسوون team انتو واصدقائكم وتبدأ المنافسة. شباب، عوفوا المشبش، تعالوا زرقاء. وواحدة من اجمل الغرف اللي عندهم السينما. هاي الغرفة راح تستمتعون بيها الساعة كاملة ب8 بس، وياها دخان ضيافة. وعفنا طابق الالكترونيات ونزلنا للطابق اللي راح تقدرون بيه تتفرجون كل اللعبات وتستمتعون. ابو شابة، شك الجوكرات يمك؟ لا يابا، ولا جوكر. انا هاي اللي اخاف منها. شباب، هسه اريد تكتبوا لي اقوى لاعب دومنه شفتوه بحياتكم. ورا ما تخسرون مثل الجماعة يم level 1 تنزلون الصينية البغدادية. وكل هاي الصينية قدامكم ويا الخبز الحار والشاي ب10 بس. وموجود عندهم الوجبات ال fast food. شباب بغداد جديدة، يم level 1 راح تلعبون وتاكلون وتحلون وتتونسون والف عافية. اليوم كنا ببغداد جديدة، شارع المسبح، مقابيل مروان، يم level 1.